الوقاية والحماية من هذا الفيروس، حتى تكون على اطلاع وتحمي نفسك من هذا الشيء. ان شاء الله لا سمح الله ما يصير هذا الشيء، بس تجنبا. اول شيء عندك انت اكثر الشغلة بجسمك تجمع ميكروبات وفيروسات هي الايد، يعني هي الايد الشغلة الاساسية حتى تدخل بها الطعام واي شيء له داخل جوف الجسم، فلازم تغسل ايدك دائما باستمرار وتحافظ على نظافة جسمك. هاي اولا. ثانيا عندك اهم شيء صحتك، تاكل فواكه، اهم شيء الكالسيوم، الفيتامينات كلها اللي متواجدة بالفواكه، اكل فواكه وحافظ على نظام اكلك. ثالث شيء الرياضة، حافظ على الرياضة ورشاقة جسمك. تقدر تسويها بالصبح اول ما تقعد من النوم، ترجع من الشغل، ما تاخذ منك نص ساعة الى ربع ساعة، تقدر تسوي لك رياضة خفيفة. بعد ما سويت الرياضة.